هل صحيح أنه في جولة من جولاتك عبر التيك توك ربحتي 300 مليون؟ نعم أو لا؟ ولا قالوها فقط؟ 300 مليون درتيها، ربحتيها في جولة عبر التيك توك؟ نعم، كاينه منها، oui. صحتك حبيبتي. 300. 300 مليون. ايه. دخلاتك هذيك الليله. جولة في 5 دقائق، oui، وكثر خير الداعم اللي جاني اللي نحييه بمثابة اخ، وماشي غير انا اللي دعمني، دعم كل الجزائريين ورفع لنا راسنا. ومؤخرا دار حمله، بعث اعانات لخاوتنا في فلسطين، جزاه الله الف خير. وانا بالنسبة لي هذاك وربحتي هبة من عند ربي. ربحتي 300 مليون. 300 مليون كاينه منها، ايه، رغم انها اثارت الضجة وبسببها كاساو لي داري، كانوا حابين يسرقوني، وهذه هي.